سيريكم آياته لتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. قل الحمد لله. قل الحمد لله. قل الحمد لله. سيريكم آياته لتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. سيريكم آياته لتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله